غير عميل تاني ممكن ان انت لسه بترفع كده يقول لك بقى بس التفاصيل اللي انتوا عارفينها دي. قلنا جميل قوي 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 ان انت تكون شغال عند مهندس المهندسين، فاهم في كل التفاصيل، مبدع في كل حركه داخل بيته، طوبه طوبه بنيها ومؤسسها، البلاطه نفسها بتتكلم معاه من كتر ما هو عارف دي فيها ايه وراها ايه والماسوره دي رايحه فين وجايه منين. فقضونا مع بعض يمكن 3 ايام زي العسل، ما سابناش لحظه، ولكن هو بقى العميل المميز اللي فاهم، ودايما بنقول اللي فاهم بيريح، من قبل ما ترفع الحاجه عارف دي هتتحط فين وهتتعمل فيها ايه. غير عميل تاني ممكن ان انت لسه بترفع كده يقول لك بقى بس التفاصيل اللي انتوا عارفينها ديت اللي بتبقى تضايق الناس كلها، لا دي مش موجوده عنده. هو اساسا من ساعه ما الحاجه طلعت اتصل، الله ينور يا باشمهندس، الحاجه تمام، الامور طيبه، كل حاجه تمام. فانا هستاذنه في الصوت بس ان هو يكلمني ويقول لنا يعني شاف مننا ايه في خلال اليومين دولت، ويا ترى زهق مننا ولا كنا ضياف، يعني ضيوف خفاف ولزاز عليك يعني. الله يخليك يا باشمهندس رامي. وطبعا الواحد مش محتاج يعلق لان الاحترافيه بتبان من اول لمسه، من مجرد ما الشغل بينزل والشغل نازل من العربيه بيبان الاحترافيه في التركيب وفي التقفيل. وبصراحه الطقم اللي معاك بصراحه ناس على اعلى مستوى وعلى اعلى جوده، وشغلهم كله احترافيه والناس ما قصروش في اي حاجه، وكانوا بيستحملوا ان احنا بنعلق نقول لهم لنا طلبات ولا حاجه وبيستحملوها وبيتقبلوها بصدر رحب. وبصراحه الناس ما قصروش، واحنا بصراحه فخورين ان احنا اتعرفنا على حضرتك حتى بره الشغل. انت انسان خلوق يعني ومعرفتك تشرف يا باشمهندس، والشغل دي اخر حاجه. بس بصراحه انت عملت لنا حاجه تشرف ونقعد معاها العمر كله ان شاء الله على خير. والله انا اللي اتشرفت وكسبت اهل دمياط بحضرتك، والله العظيم. الله يخليك يا باشمهندس، حضرتك فعليا حد محترم جدا ومضياف بعيد عن اي حاجه. الله يخليك. الاستاذ محمد بصراحه قدم لنا هديتين. احنا نشكر الهديه الاولى ان هو اكرمنا ان احنا نعمل مطبخ الدكتوره للدكتور، والهديه الثانيه ان هو عرفنا على حضرتك. ده الشرف لنا يا باشمهندس رامي. احنا بنشكر الاستاذ محمد عبيد ان هو عرفنا على حضرتك. الله يعزك حبيبي. حبيبي، ربنا يعزك. اخواتي وحبايبي بحبكم في الله، ما تنسوش تصلوا على النبي.